بتعرفوا شعور لما تكون قاعد زهقان بالبيت مش عارف شو تعمل، فتفتح موقع الحجز تحجز طيارة على روسيا وتضلك طالع بدون أي مبالغة. حرفيا هذا اللي صار معي. فأنا وصلت روسيا، حجزت تيكت بنفس اليوم ومش عارف ولا إشي عن روسيا. فاليوم الأول إحنا هلأ في موسكو، كان عندي فيزة 5 أيام، قلت حرام تروح على الفاضي فطلعت وبدنا نشوف شو بدنا نعمل يعني. هذا الفيديو بدون تخطيط بدون إشي، فبدي أشوف شو بعمل يوم في موسكو وأنا مش مخطط. أصعب شي بالرحلة كان إني ألاقي تذكرة رخيصة أسافر بنفس اليوم، بس بالآخر لقيت تذكرة لأنطاليا ومن هناك مع طيران بوبيدا الروسي لموسكو، كلها طلعت ب$400 رايح راجع. المشكلة إنه طيران بوبيدا بسمحش إنك تاخد شنطة، فاضطريت على باب الطيارة ألبس ملابسي كلها فوق بعض عشان ما أدفع زيادة. والمهم وصلت موسكو بنجاح ودخلت روسيا وصلت بلد رقم 55 أخيراً. أنا هلأ عند المطار في موسكو، بلد جديدة في طريقنا إلى كل دول العالم. وكأي شخص بيسافر على مكان بيعرفش فيه إشي، أول شي بتعمله تيجي على الجولة السياحية تبعت المشي المجانية في المدينة. لقيت واحدة في موسكو المفروض تبدأ بعد ربع ساعة من هذا المكان، فراح استناهم وهيك المفروض يلفلفونا يعرفونا شو في بهالمدينة وبعديها بنكمل. الصراحة الدنيا هلأ كتير شو بس لبستها عشان أبدأ الفيديو فيها. استنيت شوي وللأسف ما حدا إجا على الجولة المجانية. شكله الشركة كلها سكرت تبعت هاي الرحلات لأنه بكورونا، فالواضح إنه بدي أعتمد على حالي اليوم. وين ما تمشي في موسكو بتشوف الكنايس كلياتها الستايل تبعها زي هيك. بما اني بعرفش اشي في المدينة قلت خليني امشي لعند اشهر معلم اللي هي هاي الكنيسة اللي طالع منها الطابات وعرفتوها. فبالطريق لعندها مريت من حديقة اسمها الزاريادية، هاي هي اللي انا فيها هاي التلة الصغيرة اللي بتطل على المدينة كلياتها من فوق. فيها اماكن تمشي فيها حلوة، بتشوف المدينة. وهيني ماشي باتجاه الكنيسة هديك اللي شو اسمها. وصلت هلا على الريد سكوير، هذا تقريبا اشهر مكان موجود في كل روسيا، بيجوا الناس هون بتصوروا فيه. في اهم المعالم الموجودة في موسكو. Excuse me, do you speak English? Не, по-русски не говорю. Do you know what are the places that are here or what I can see? Не говорите по-русски? Nothing. Ибн Хаттута? لا عربية؟ لا يا زلمة وات شكلك روسي. هاي تمثيل. اجا هلا يشاركني باللفة، حيساعدني اليوم وحيلفلف معي. حسن فلسطيني وعايش بروسيا طول حياتك تقريبا طول حياته، فهلا حنكمل هون. في هذا المكان في عدة اماكن مهمة. اولا الكرملين اللي هو يعتبر مكان الحكم. ثاني اشي مشهور هذا المبنى اللي اسمه سينت بازلز كاثيدرال، أكثر كنيسة معروفة في موسكو. شكلها معروف جدا لدرجة إنه لما انبنت خزقوا عيون الديزاينر تبعها عشان ما يقدر يرجع يصمم لحدا تاني إشي أحلى منها قد ما هي كانت حلوة. السكوير هذا بتلاقيه مليان سياح دايما. للأسف هلأ في عدة إيفنتس عم بتصير فمش مفتوح بالكامل، يعني حلو. هون روسيا في بنفس الساحة الحمراء عنا اللي هو هذا اللي ورانا المتحف الوطني في موسكو لروسيا، وعلى الجهة المقابلة تماما الجوم، وقدامه في سوق للسوفونيرز. كل هذا محلات بتبيع سوفونيرز وشغلات. بدنا نشتري لنا السوفونير اللي معروفة هون في روسيا اللي هي الماتريوشكا. فهاي مثلا واحدة منهم، هدول الماتريوشكا بتفتحهم بتلاقي واحدة تانية أصغر جوا، والفكرة إنه الكبير يحتضن الصغير وإشي زي هيك. يا حبيبي دخلنا على المول الجوم الموجود في ريد سكوير. الجوم هو مول بتلاقي فيه كل الماركات المشهورة الغالية، بتلاقي فيه الجوتشي، الشانيل، هاي الشغلات اللي بنعرفش عنها احنا. موجود من القرن ال19 تقريبا، تحسه قديم، تحس فيه هيك العراقة لأنه أرخص إشي بتشتريه ب$1,000,000 جوا. في عندهم مشهورين بالآيس كريم، هذا النوع ما بعرف شو قصته. في أكثر من محل زي هذا اللي وراي ببيعوا آيس كريم، حقها 200 روبل، كتير قليل يعني $2 تقريبا. طعمه عادي يعني آيس كريم، بس الفكرة إنه مشهورين فيها. المول من جوا كتير حلو، تدخل تتمشى فيه. هذا الوسط تبعه فيه نافورة كتير شكلها حلو، ألوان والإضاءة تبعته. بتقدر تقعد على الجسورة اللي عاملينها بين الجهتين تبعون المكان. جيت على مطعم ستالوفي. المطعم هذا سيلف سيرفيس بالكامل، يعني بتاخذ معك الصينية وبتنقي الشغلات اللي بدك اياها وبتحاسب عليها بالآخر. فدخلنا أنا وحسن وطلبنا عدة أكلات. هاي دجاج مع بطاطا مهروسة، في عنا هاي سلطة فيها كتير شغلات، جزر وبطاطا وأشياء.
وهاي بالسمك المملح مع شمندر. ما كنت ناوي اعلق على الاكل، بس هاي السلطة هلا جربتها عن جد زاكية. اللي بحب الشمندر تحديدا، هاي شمندر مع سمك مملح ومايونيز واشياء ما بعرف ايش هي بالضبط. عن جد كثير زاكية. سباسيبا. وصلنا عند المسجد هلا، منظر من بعيد واو. اجينا على واحد من الاماكن مش كثير سياحي لكنه جميل جدا، وحبيت احطه بهذا الفيديو، اللي هو مسجد موسكو الكبير. فانا هلا مع إلدار من الاداره الدينيه في مدينه موسكو، وهو تتري، بده يحكي لنا شوي عن المسجد. نحن طبعا ننتهز هذه الفرصة لكي نرحب بجميع متابعي ابن حطوطة. هذا الصرح الديني الجميل في وسط موسكو تم إنشاؤه وتم بناؤه في عام 1904. تم اتخاذ قرار أنه يهدم المبنى القديم ويبنى المسجد الجديد. تم افتتاحه في عام 2015، وذلك بحضور رئيس الروسي فلاديمير بوتين ورئيس التركي رجب طيب أردوغان ومحمود عباس. دخلنا المسجد من جوا، والمسجد مساحته جدا كبيرة، تقريبا بوسع 10,000 مصلي، متكون من عدة طوابق. في عنا هاي الطابق اللي تحت اللي هو أكبر واحد، وفي طابقين اللي هم مطلين على الطابق الأول. إذا بنشوف القبة فوق عاملينها باللون الأزرق اللي تشير إلى السماء وتشير إلى الكون وعظمة خلق ربنا. فوين ما نمشي في المسجد راح نشوف زخارف. شو قصة هاي الزخارف يا ترى؟ وهذه الزخارف أصلا هي كأنها هي مزيج من الزخارف التقليدية لشعوب القاطنة لروسيا الاتحادية. هذا عمود جرانيت بلف، فإذا صار في أي ميلان في المبنى أو مشكلة، إذا إجيت تلفه ما راح يلف معك، بالتالي بيعرفوا إنه في مشكلة. شوف أعطونا تصريح خاص نطلع ونصور من المأذنة. فأنا هلأ واقف على المأذنة زي ما شايفين، والقبة قدامي. فالفكرة من القبة عملوها حجمها كبير جدا مقارنة بالمأذنة والأبراج الثانية وكل شيء ثاني. الفكرة تعبر عن قدرة الله، كيف قدرة الله يعني وسعت كل شيء، والشغلات الثانية عاملينها كتير صغيرة. والقبة نفسها مطلية ب 12 كيلو ذهب. مع أن هي موسكو مشهورة كأنها هي عاصمة القبب الذهبية، يعني هذه القبب الذهبية لا تقتصر فقط على الكنائس، بل تشمل أيضا المساجد. وجينا قبل ما نطلع من المسجد نجرب بعض الأكلات التترية، نتغدى مع إلدار. شو هذه الأكلة ممكن تحكي لي؟ هذه الأكلة التقليدية التترية اسمها إشبشماك، يعني مثلث. ففي داخل هذه الأكلة اللذيذة تجد اللحمة والبطاطس مع بصل. هذه الأكلة تسمى كمنطي، وكذلك موجودة ومشهورة في آسيا الوسطى. صراحة عن جد الأكل زاكي. هدول دمبلينجز معمولة باللحمة والبصل، اسمها مانتي. هذه الأكلة اسمها باراماش، وكلمة ديت مأخوذة من كلمتين، بايرام أش يعني الأكلة في العيد. فالتتار عادة يصنعون باراماش في الأعياد والمناسبات الكبيرة. هذا أكلة تترية تقليدية اسمها، يعني هي ممكن أقدم أكلة التترية الموجودة. هي هذا لحم الحصان المجفف. لا يمر هناك أي مجلس للتتار إلا ولازم يكون فيها لحم الحصان. هاي أول مرة في حياتي راح أجرب لحم الحصان، ما عمري جربت هذا الاشي قبل، لكنه من الأكلات الشعبية تبعت التتر. غريب زاكي مجفف هذا. جربه. أول مرة بجرب لحمة هيك طعمها. في شغلة غريبة بلحم الحصان، إنه بعد ما أكلناه بلشنا نعرق. فبقول لك لحم الحصان هذا بقول لك يعطي القوة للرجال، بصيروا ما شاء الله عليهم يعني. بالنهاية شكر كبير لسماحة مفتي روسيا راوي عين الدين اللي سهل زيارتنا للمسجد. بتشوف في مدينة موسكو
في 7 أبنية متطابقة من هذا المبنى نفس الشكل، بناهم ستالين وخلى اللي يبنوهم ناس ألمان كأنه كعقاب لإلهم ولا إشي زي هيك. واحد منهم مبنى الخارجية، واحد منهم فندق، وكل واحد إشي، بس كلياتهم نفس الشكل. خلصنا من المسجد ويجينا على مكان مهم كتير هون اسمه شارع الأرباط القديم. هو الممشى، أشهر ممشى موجود في المدينة، فيه الكافيهات، فيه الأماكن اللطيفة اللي بيجوا عليها الشباب أتوقع يقعدوا فيها، موسيقيين، ناس برسموا هيك شارع. فهذا شارع الفنانين الجوالة. اوكي. وايف. وايف؟ You want wife? شنو хочу жениться. اوكي. بدور على مرة يتجوزها بحكي. بدور على مرة يتجوزها. الله يوفقك، الله يرزقك بنت الحلال ان شاء الله. وفي نهاية اليوم جيت هلا على القطار على المحطة، بدي اطلع على مدينة سان بيترسبرغ. اخذت قطار النوم، وصلوني على القطار ريما واشرف وحسن ومصطفى، فبنشوفكم بس ارجع. ان شاء الله ناطرينك ها. مع السلامة. كان معكم ابن حتوتة، كثر الله اسفاركم، موسكو. سلام. مرحبا، انا ابن حتوتة. اذا عجبكم الفيديو اعملوا شير واشتركوا في القناة عشان تتابعوا رحلتي حول العالم.